ولكن حنا درنا l'opération هذيك وما عرضنا حتى واحد، y a pas eu d'invitation nominative. Donc انا سمعت في مواقع التواصل انه هذا الانسانة قالت عرضوني كبروا بيا. انا واحد من الناس والجماعة اللي كانوا تما، واحد ما عرضها، واحد ما كبر بها. اولا، ثانيا، انه تدخل في برنامج وحنايا ça fait 2 mois وحنا الطلبة هذوك نقريو فيهم وقاعدين عندنا في centre international de jeunesse ومحافظين عليهم تما، كيما راك تعرف الدجاجة. كيما ال bébé، على كيما ال bébé. محافظين. محافظين عليهم، نديروا لهم خرجات في القصبه، كان عندهم برنامج وزاري. شغل مانعين عليهم الاتصال الخارجي. كان برنامج وزاري محكم باه نحكموا هذيك الطلبة وهذوك الاصوات والناجحين باللي مش ناجحين، تسمى العدد الكبير. تحكي لي exactement. donc عندنا البرنامج الصباحي، العشيه، واش يقراو، واش يديروا، موسيقى، كيف يغنيو، مخارج الحروف، le stress، كذا، هذو كاملين. donc انا حرت في ال comportement تاع السيدة هذه، انها دخلت للبرنامج، مرحبا بك، ماشي تدخل للبرنامج، تدخلي للقاعه، مرحبا بك، parce que c'est une invitation. دعوه مفتوحه. حنا درنا une invitation pour toutes les familles algéroises et algériennes. ماذا تكمل لي exactement هو راه. درنا une invitation à tout le monde، aux artistes، كاينين des artistes بزاف شرفونا ونشكرهم على الحضور تاعهم parce que زيادة فينا. جاو العائلات تاع المتسابقين والمتسابقات ووقفوا فيها التولويل، ولا نقول لك حاجه، عرس و opération familiale. ولكن انه الانسانة هذه، je sais pas si elle est bien dans sa tête ولا si elle n'est pas bien، parce que pour moi un cas pareil mérite que تروح dans un asile psychiatrique ولا تروح ترقي. Franchement نقول لك، parce que انسان انت تشوفه محطوط او قاعد، بعد hop il se faufile، يدخل في les loges تاع الطلبة اللي راح يغنيو ويحكم طالبه اللي من بعد احنا بدينا لها ال premier parce que تغني، parce que جات معايا في The Voice à Constantine، وشيماء من بكري وانا على بالي بلي تدي un prix. واش صرا بينها وبين، ماذا بينا نعرف. انا حبيت نفهم حاجة برك، السؤال، هذا الانسان de quel droit vous vous faufilez في les loges وتروحي تحكمي متسابقه وتولي توري لها كيف تغني؟ Est-ce que عيطنا لك قلنا لك قريها؟ Est-ce que قلنا لك اعطينا رايك؟ Est-ce que قلنا لك باللي وري لها كيف تغني؟ ولا حبينا نجيبوا الخبرة تاعك باه تمديها في الطلبة هذه؟ وعلما انه البرنامج بقى له ربع ساعة باه يبدا، donc c'était une période de concentration. انا نطرح سؤال لهذه الانسانه، est-ce que تقدري تتجرئي ديري واش درتي في Arabs Got Talent ولا The Voice ولا الحان وشباب هنا برك؟